السلام عليكم متتبعات العزيزات، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده واحوال طيبه كما العاده. دائما الجديد عند اتيلي الدريهم. اليوم البنات جبت لكم موديلات مختلفين. بالنسبه للبنات جبت لكم جليلبات دو بياس ديال راندا وجليلبات البنات ديال راندا اللي كيتلبسوا بوحدهم البنات اللي ما شاء الله كيجيو طوب. ما شاء الله البنات، شي حاجه اللي جديده في الراندا، شي حاجه اللي انيقه كما العاده. دائما ما شاء الله عليها مبهره ودائما الجديد. شوفوا ليا ما شاء الله بالنسبه للوينات اللي كيتطابقوا مع كل لون وكل جلابه. شوفوا ليا ما شاء الله الراندا البنات بالزواق ديالها على حقها وطريقها. بالنسبه للبنات كما راكم تشوفوا هذه راه البنات راه دو بياس، اللي ما شاء الله صراحه ديما ما شاء الله لا في الراندا لا في خدمه المعلم لا في الطرز لا في اي حاجه، ما شاء الله ديما كتبدع بالجديد. شوفوا ليا ما شاء الله اللون غينسيكم في لون. اما البنات الخدمه ديال الراندا والزواق صراحه شي حاجه اللي طوب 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 كما العاده. راه ما شاء الله ديما الراندا ما شاء الله غادي تزاد غاديه وكتزاد للقدام غاديه ما شاء الله، وديما كتخرج شي حاجه اللي جديده في الراندا. دائما ما شاء الله ما كديمونداش، دائما كتبقى مبهجه. ودائما كما كنقول لكم عند اتيلي الدريهم تطبيق ديال اللوينات اللي ما شاء الله اللون غينسيكم في اللون. لا بالنسبه اللي كدير الفولار واللي بالنسبه اللي بغات جليلبه عفوا على حقها وطريقه من الشربيل او البليغه حتى الفولار. مرحبا الف مرحبا. كما كنقول لكم دائما النمره كنحطها لكم في وسط الفيديو. وبالنسبه للبنات راه هي في مدينه بني ملال. اللي كاين في مدينه بني ملال او النواحي ديال مدينه بني ملال ما عليك الا تجي المحل ديالها، راه ما شاء الله محل متكامل من جميع النواحي. وكنقول لكم البنات تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر فضلا وليس امرا، وما تنساوش البارطاج مع العائله والاحباب والاصدقاء. اللي ما مشتركش في القناه اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد. وكنتمنى البنات ما تبخلوش عليا بالتشجيع ديالكم، كثروا من التشجيع ديالكم ومن اللايكات ديالكم الزوينه الا عجبكم الفيديو، علاش لا، من التعاليق ديالكم الزوينه. وكنشكركم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه داخل المغرب وخارج المغرب. وخليكم مع هذا الفيديو من الاول حتى الاخر وفرجه ممتعه. You